C'est bon, pas de neuf. Pas de neuf. Y'a un chien, Asma. C'est pas vrai. C'est bon. تشبثت بموضع يدي خلال النشيد
ونسوا القضية نسوا ونسينا ونسينا وتأخرنا كيف كنا يوما هل لنا أن نعد شعبا بلا ذاكرة حرة ديمقراطيا هل هذا وطن تتكافأ فيه الكرة فتغرق الأرصفة وتطفو على الماء ذاكرتنا المنسية هل يدهش الوطن لحم أبنائه ويقبل أيدي مختصمينه ونحن من لا يعرف موضع الحقيقة كيف للوطن أن يكتب وهو القلب والنار وأصل الداء بعد أن ظهرت الحقيقة الفلاشة ماذا أكتب إذا؟ ماذا أقول وتأشيرة دخول البلاد في يد كل ظالم والكلام في متناول كل شاعر والتسبيح في يد كل خاشع والقدر عدو لكل ثائر ما ذنب الفتى لو مرت السنون فعلم أن العروب لم تعد شرفه ولا عزته وأن لا وجود أصلا لكرامة ما ذنبه إن ضاق عليه الوطن كلما كبر وقارب أن ينفجر كيف تلومونه إذا نزع الميدعات ونسي عنوان مدرسته وقرر تمزيق صفحة قرار التقسيم من كتاب التاريخ ورسم خريطة فلسطين كاملة ثم بدل اسمه أحمد العربية ومضى حافيا إلى حيث وردد في قرارة نفسه مات ناجي العلي ولن يموت حمدا في بلادنا فقط تعيش متهما دون حق نفي أو اعتراض ولو مددت يدك لتأخذ حقك تصبح كاذبا مدلسا وأن تبكي الحرف حين